يسعد مساكم يا حلوين guys. نزلت هذه الفيسات المجانية، تعالوا سوا بناخذها. طبعا guys هذه الفيسات بيجوز بتنزل هلا مجانا، وبعد ساعة او اقل ساعة بيعملوها مباع او بيحذفوها من يعني من المتجر، فكونوا يا اصدقائي جاهزين مشان تاخذوهم مجانا. روابط هذه الفيسات guys بتلاقوها بصندوق الوصف. وكمان يا حلوين هذه الفيسات تبع البطوطة بعدة الوان، كمان نزلت لكم عنها يعني روابطها كمان بتلاقوها بصندوق الوصف. وكمان يا اصدقاء بدي اخبركم انكم ضروري تنضموا الى قناتي في التليجرام، انكم تفعلون زر الجرس على الكل في قناتي في اليوتيوب، لانه بنزلكم الاشياء المحدودة والاشياء المجانية. بعض الاحيان بيعلنوا عن الشيء مجانا، ويعني بعد ساعة واقل من الساعة بيعلنوه الى مباع او بيحذفوه. فكونوا يا اصدقاء جاهزين على الاشياء المجانية، لان احنا كلنا يعني مش نقدر نشحن، يعني كل واحد منا يعني بيشحن 800 Robux، يعني بعد سنة كاملة يلا يشحن 800 Robux مرة ثانية، الا اذا كان غني يعني وكان يعني مدلل عند اهله بيقدر يشحن يعني كل شهر او شيء. okay، فالاشياء المجانية guys ضروري بناخذها، ويكون بعلمكم يا اصدقاء انه هذه الاشياء المجانية يعني فترة بينزلوها مجانا وفترة بيعلنوها الى مباع، ويكون سعرها اكثر من 100 Robux، 200 Robux، وبتوصل حتى 250 و500 و300 Robux. فالمهم يا اصدقاء روحوا خذوا هذه الفيسات المجانية، والناس اللي مش قدرت تاخذ هذا الشعر مجانا كمان يا اصدقاء انتظروا انه قريبا بنزلكم عدد 2 من الشعور بناخذهم مجانا. وبكره guys بنزلكم فيديو كيف نحصل على هذا الشعر الاولاد مجانا كمان، فترقبوا يا اصدقاء وفعلوا زر الجرس على الكل. وبس والله يا حلوين حبيت لكم هذه المعلومات، كانت معكم نوبه، دمتم في امان الله ومع الف سلامه.